السلام عليكم. في المحاضرة دي هنتكلم مع بعض عن كيفية عمل بليسمنت لأنواع الإضاءات المختلفة اللي بيتيح لنا اللوميون في عمل إضاءات للسين بتاعنا. لو جينا معانا هنا على الكاتيجوري الخاصة باللايتس وجينا كليكينا على البليسمنت، هتجد إن أنت متاح معاك هنا الفيفوريت كالعادة عشان تضيف فيها أي إضاءة أنت يعني شايفها مفضلة بالنسبة لك وحابب تستخدمها في مشاريع قادمة. وهنا متاح معانا السبوت لايت. عندي اكتر من بروفايل للاي اي اس علشان يديني هنا بروفايلات مختلفة بالشكل ده. عندي هنا تو بيج بقدر اختار ما بين كل الاي اي اس المتاحة هنا للسبوت لايتس. عندي الاومني لايت بقدر ان انا اضيف معايا لو مثلا عندي نجفة في السين بالشكل ده بتحتاج ان انت تبتدي تدي هنا معاك اومني لايت. طبعا موفرينها باكتر من كولر وانتنستي وفول اوف مختلفة بالشكل ده. ومتاح معانا هنا اريا لايت ان انا ابتدي اعمل اريا لايت او ان انا احط لاين لايت. ده طبعا بستخدمها في الاندايركت لايت لو انا عايز ابتدي اعمل معايا شغل في الاسقف او مثلا عندي جزء في المطابخ فيها اندايركت لايت او ايا كان البوزيشن الخاص بالاندايركت لايت بالنسبه للديزاين بتاعك تقدر ان انت تعمله من خلال اللاين او من خلال الاريا. كذلك الاريا ممكن تستخدمها بدل مثلا سبوتات بالشكل ده، فدي ممكن تعتبرها ان هي اريا لايت وتبتدي ان انت تتعامل معاها باستخدام الاريا لايت وليس تو سبوت جنب بعض. فطبعا هنا تعدد الاوبشنز المتاحة بيديني امكانية ان انا احط معايا اللايتس بشكل في رياليتي او في محاكاة صحيحة للطبيعة داخل الديزاين بتاعي. فمثلا بالنسبة لنا هنا السبوت لايت ببتدي ان انا اختار معايا اللايت بتاعي اوتوماتيك. البروفايل اللي انا اخترته لو قربت من اي حيطة بتجد ان هو مرسوم على الحيطة بتاعتك بالشكل ده. في كل مرة بتختار بيختلف معاك شكل البروفايل بتاعك. طبعا بيظهر معاك الشكل بتاعه وانت مقرب من الحيطة، لكن لما بتبعد زي ما انت شايف بيبتدي ان هو يعني سكيله يختلف وبالتالي الشيب بتاعه بيبتدي ان هو يختلف على الحيطة بتاعتك بالشكل ده. فممكن تحتاج ان انت مثلا تبليس معاك هنا سبوت لايت في بوزيشن زي كده. بتحتاج طبعا ان انت بعد ما بتحط الكلام ده تبتدي ان انت تedit على البوزيشن بتاع الكلام ده بحيث ان هو يكون مناسب معاك البوزيشن اللي انت شغال عليه. فنستخدم معانا هنا الفري موف، او لو انا عايز احافظ على نفس الارتفاع بستخدم معايا هنا التحرك باستخدام هنا الموف هوريزونتال. وبقدر ان انا edit على الارتفاع بتاعها لو انا عايز ابتدي انزل الكلام ده تحت او ارفعه لفوق. طبعا يفضل بقى ان انت تظبط السين بتاعك بنفسك لان هنا مفيش فيوهات تقدر ان انت تتنقل ما بينها، فلازم تبتدي ان انت توقف في فيو يمكنك انك تحط الحاجة بشكل كويس. ومجرد ما بتحط معاك الاضاءة بيكون متاح معاك التغيير على الكالر الخاص بالاضاءة بتاعتك. تمام. خلينا نقول ان احنا هننزل الكلام ده تحت شوية لان لما بيصطدم معاك بجسم فوق بالشكل ده بيمنع مرور الاضاءة الى الغرفة بتاعتك، فبالتالي لازم تراعي حاجة زي كده وانت شغال على الاضاءات. فزي ما احنا شايفين وصلنا مثلا لحاجة بالشكل ده على الحيطة عندنا. متاح معانا ان احنا نتحكم في الانجل، فطبعا لما بتتحكم في الانجل هنا الفول اوف الخاص بالاضاءة بتاعتي بيبتدي يتغير. بقدر اتحكم في البرايتنس الخاص بالاضاءة اقللها او ان انا ازودها. بقدر اغير الكالر بتاعي فبشوف الكلام ده ليه انديكيشن على الاليمنت بتاعتي بالشكل ده داخل السين. بقدر هنا ان انا ابتدي اخلي المصدر ده نفسه ليه ظل داخل السين او لا، فممكن اخليه اون او اوف. النايت اكتيفيشن بقدر اتوجل ما بين اون او اوف او راندوم. هنا الشادو عندي الميديوم والهاي والدايناميك. بالنسبه لي الميديوم الظلال اللي بتنتج عن مصدر الاضاءه ده بتكون جوده الظلال فيها شويه ضعيفه. لو جينا هنا خليناها هاي بتكون افضل من حيث التفاصيل بتاعتي. الاتنين دول بيشتغلوا معايا على الستاتيك ايمج، انما لو انا هبتدي اخلي الاضاءه بتاعتي متحركه ببتدي اشتغل على الدايناميك شادو. تمام. بتقدر طبعا بعد ما بتظبط معاك الإضاءة دي إن أنت تاخد منها نسخ، فممكن توقف بقى معاك بالشكل ده وتبتدي إن أنت تاخد معاك نسخة عن طريق الألت وإن أنت تشد وتتحرك في نفس الاتجاه بحيث إن أنت عايز الارتفاع يكون واحد بالنسبة لك فتقدر تعمل حاجة بالشكل ده. طبعا وأنا مكليك ألت بحيث إن أنا باخد نسخة جديدة من الموديل
او من اللايت بتاعتي بالشكل ده. متاح معاك ان انت تقدر تبتدي تقول له انا عامل تارجت للسبوت ده ان انا عايزه يبص معايا على الستارة، فهتجد ان هو الكون بتاعه حاليا ابتدى يبص على التارجت اللي انت شاورت له عليه بالشكل ده. تقدر طبعا تكليك مثلا في اي مكان تاني اوتوماتيك هيبتدي يوجهه معاك توجه تاني بالشكل ده. تقدر تكليك تحت فيبتدي مثلا ياخد معاك انجل بالشكل ده. تمام. فمتاح معاك التوجيه كذلك لللايت بتاعتك، وحاليا تبتدي تقول له اوكي. فعملنا حاجة بالشكل ده لإضاءة الفراغ جوه عندنا بالشكل ده. ممكن نتعامل مع الموضوع بشكل مختلف. انا ممكن ابتدي اقول له انا عايز ادلت، وادلت دي معايا، وابتدي ان انا استخدم معايا في الاضاءة بتاعتي هنا نوع اللي هو اللايت اللي يكون عن طريق لاين، وابتدي ان انا احطه معايا هنا كده بشكل مؤقت لحين ما اظبط البوزيشن بتاعه. فهنبتدي نبليس الكلام ده هنا. هنيجي هنا نشوف الاعدادات الخاصة بيه، هنبتدي نعمل له روتيشن. تجي انت متاح معاك ان انت تروتيت معاك الاليمنت ده بمجرد ما بتكليك في اكتر من زاوية او في اكتر من اتجاه. لو جينا كده نشوف هتجد ان انت حاليا بتبتدي تروتيت معاك هنا على الاتجاه ده. متاح معاك ان انت تبتدي تقلب معاك الكلام خالص لو انت عايز تبتدي تلف معاك. متاح معاك كذلك هنا ان انت تبتدي تعمل له روتيشن في الاتجاه الثالث. طبعا كل الاوبشنز دي بتمكنك ان انت تحط معاك الاضاءة بالشكل اللي انت عايزه، بصة لفوق او بصة لتحت او للجنب او بدرجة الروتيشن اللي انت شايفها مناسبة. فتقدر تعمل كذلك دبل كليك وتبتدي ان انت باك سبيس تمسح بيها القيمة وتبتدي تكتب القيمة اللي انت شايفها مناسبة، فاوتوماتيك تبتدي تاخد حاجة بالشكل ده. هدلت معايا الكلام ده وهبتدي ان انا ابليس معايا هنا اضاءة بالشكل ده. والاضاءة دي هبتدي ان انا اعمل موف، وهبتدي ان انا اشوف كده الارتفاع بتاعها بالنسبة لي هيكون اخباره ايه. تمام. زي ما احنا شايفين هو حاليا حاجة بالشكل ده. ممكن ابتدي اجي هنا على تول الروتيشن وابتدي اشوف معايا هنا الروتيشن بتاعي محتاج قد ايه. فممكن نبتدي هنا اكتب معايا دبل كليك وابتدي ان انا امسح الكلام ده واقول له انا عايز سالب 90 درجة بحيث ان هو تظبط معايا هنا بالشكل ده. متاح معاك مع اللايت ان انك تتحكم في الويدث بتاعتها، ومتاح انك تتحكم في الهايت. تمام. فبتقدر تظبط هنا السايز بتاعك والارتفاع بتاعك كذلك بالشكل ده. طبعا المفروض ان احنا برضو نكون واقفين في بوزيشن يسمح لنا ان احنا نشوف الارتفاع بشكل صحيح. لو احنا شايفين الاضاءة بتاعتنا فوق فمحتاجين ان احنا ننزل معانا الكلام ده لتحت. بننزل كده، ممكن نطلعها شوية مثلا بالشكل ده. تمام. طبعا حاليا هنا ده السبوت لايت، هنا اللايت بتاعي برضو ممكن ابتدي اتشيك على الارتفاع بتاعه وابتدي ان انا انزله معايا شوية بحيث ان هو يكون داخل الفراغ عندي، وانديكيشن اللايت بتاعه موجود عندي هنا بالشكل ده. برضو ليه تارجت تقدر تبتدي توجهه في المكان اللي انت عايزه. تقدر تبتدي تتحكم في قيمة الفول اوف. لو انت شايف كده الفول اوف هنا الخاص بالإضاءة بتبتدي ان هي تتغير معاك مع تغير القيمة بتاعتك بالشكل ده. طبعا تقدر تظبط السايز اكتر من كده. لو جينا مثلا هنا برضو ممكن نبتدي نستخدم معانا اللاين في عمل اندايركت لايت مثلا في المكان ده. فلو جينا حطينا الكلام هنا وابتدينا عملنا عليه سيلكشن وابتدينا نقول له عايزين نعمل روتيشن، وجينا هنا نبتدي نروتيت معانا، خلاص يبقى الكلام هنا محتاج موجب 90. فدبل كليك وهبتدي امسح الكلام ده بالباك سبيس واقول له 90 درجة بحيث ان انا اظبط البوزيشن بتاعي. بعد كده اقدر ان انا ابتدي اغير معايا الهايت بتاعي بالشكل ده. لو انا عايز ابتدي اعمل الاضاءة بتاعتي لفوق ممكن ابتدي ارجع تاني للروتيشن وابتدي ان انا اشوف الزاوية اللي تقلب معايا الكلام ده لفوق. فطبعا زي ما احنا شايفين سالب 46. بعد كده ان انا ممكن ابتدي اقول له انا عايز سالب 90 يظبط معايا الاتجاه لفوق. هنستخدم معانا التول الخاصة بالموفمنت في عمل تحريك، ونبتدي نتحكم في اللايت بتاعي من حيث الهايت والويدث بتاعتها حسب المكان اللي انا عايز احطها فيه، وحسب قيمة الفول اوف اللي انا شايفها مناسبة. مش عايزها تسمع معايا في السين كله، انا عايزها على قد الجزء ده فقط. فابتدي اتحكم في شدة الاضاءة من هنا والكلر الخاص بالكلام ده من هنا. بعد ما بخلص الكلام ده بقدر ان انا اخد منه نسخة وابتدي ان انا
اعمل معايا الاندايركت لايت في المكان اللي عندي هنا بالشكل ده. فحاليا هبتدي اكليك الت وهبتدي ان انا اسحب معايا الاضاءة بتاعتي بالشكل ده، واقدر اديت على البارامترز بتاعتها من حيث هنا الويدث، لان محتاجين هنا نزود الموضوع شوية، ونبتدي ان احنا ممكن نحرك الكلام معانا بالشكل ده. تمام. فالموضوع زي ما احنا شايفين بسيط، مفيش فيه مشكلة خالص. طبعا نقدر نالاين بالنسبة للهايت. تمام. فانت لما بتعمل سيلكت من هنا بيكون متاح معاك ان انت تقدر هنا تعمل الاين معاك على ان انت تخلي نفس الاليمنت بتاعتك اخده نفس السايز، اخده نفس البوزيشن. متاح كذلك معاك ان انت تفوكس عليها، او ان انت تشوفها داخل اللايبراري، او تختار الاجسام اللي زيها. لكن زي ما احنا شايفين مش متاح هنا حاليا ان انت تقدر تالاين الهايت بتاعك، وبالتالي ممكن تحتاج ان انت تكتبه بايدك، او ان انت تظبطه مانيوال. ممكن تكتبه بايدك طبعا من خلال التايب ان تحدد البوزيشن في اتجاه الزد يكون 1 بالنسبة للاتنين، لو انت عايزهم يكونوا على نفس الارتفاع. تمام. طبعا لو انت شغال بقى على اضاءة زي كده تحتاج اضاءة الاومني معاك، فهتبتدي تستخدم معاك هنا الاومني لايت. تمام. ممكن نستخدم اومني لايت بالشكل ده، هي تكون مثلا هنا. تمام. هنبتدي نختار السلكشن تول، وهنشوف الاومني لايت بتاعتنا برضو ايه هي الاوبشنز بتاعتها، وايه الاعدادات اللي موجودة فيها. مجرد اضاءة عامة تقدر تتحكم في الفول اوف بتاعتها، ان هي تضيء معاك مساحة قد ايه من السين. تقدر تتحكم في البرايتنس الخاصة بيها، تقدر كذلك تتحكم في الكالر الخاص بيها. طبعا هتحتاج تظبط البوزيشن بتاعك بحيث ان انت تخليها جاية من مصدر الاضاءة نفسه بالشكل ده مثلا. طبعا هنحتاج نإدت على يعني الماتيريال الخاصة بالأجزاء اللي احنا بنخليها كمصادر إضاءة بالنسبة لنا. دي كانت طرق مختلفة لوضع اللايت داخل السين. طبعا الاريا لايت برضو كذلك ممكن تنور بيها أجزاء بشكل سريع كمساحة من الضوء، تقدر ان انت تبتدي تإدت عليها بالشكل ده، نرفعها بحيث ان هي تكون إضاءة عامة من فوق خالص، نقدر ننور بيها السين بتاعنا. نقدر كذلك نعمل لها روتيشن، لو هي مصطدمة نقدر نخليها ان هي مايلة على نفس الميول الخاصة بالسقف، فبنبتدي نشوف بقى ايه القيم اللي ممكن تبتدي ان احنا نعمل بيها الروتيشن اللي احنا عايزينه من القيم دي، بحيث ان هي تحاكي معايا الميول الموجودة في السقف عندي بالشكل ده.